السلام عليكم. اليوم غادي نقدم لكم درس جديد في البروغرام سكراتش، والعنوان ديالو هو لي بلوك دانستركسيون سو سكراتش. لي بلوك دانستركسيون هما الاوامر ولا لي زوردر ولا لي انستركسيون اللي كيعطيو البروغرام. الوغ نمشيو للكودي باش نبداو واحد ليكزارسيس ديال هاد الحصه. هو انا غادي نحاول ندير واحد لو جو اللي غادي يمكننا باش نستعملو دي بلوك différents blocs d'instruction, des blocs de mouvement, des blocs de contrôle, etc. pour réaliser un jeu. Le jeu est le suivant. Regardez-moi ce jeu. Il est en train de se charger. Voilà. Le jeu que j'ai réalisé pour vous est un jeu qui contient 4 lutins, يعني 4 ديال الشخصيات, et avec un arrière-plan. Je vous montre le résultat final pour avoir une idée sur le projet. Donc le résultat, النتيجة ديالو غادي نمشيو أول حاجة غادي نمشيو la scène. On clique sur le bouton bleu en bas sous fond d'un carré. Et on clique sur le drapeau vert. Play. دونك هنايا عندنا ثلاثه الشخصيات كيتجراو في لاسين باغيين يهربوا من الديناصور كي فالي مونجي. شوفوا معايا الا ضغط على ان بيرسوناج كيختفي، يعني كيفترسوا لو ديناصور كيختفي. غادي نضغط على ان اوتر et le dernier. Voilà, donc c'est ça le jeu. Le jeu il est simple mais vous pouvez tous le réaliser. Allez, je retourne, on fait pause d'abord et on retourne à notre scène. Alors pour réaliser ce jeu, on va le faire pas à pas. غادي نحاولوا نديروه دقة دقة وغادي نقسموا العمل الى 3 ولا 4 الحصص. اوكي يلا غادي نبدا معكم العمل à 0. Toujours vous enregistrez votre travail. Enregistrer. وغادي نمشيو نديرو كليكو على le plus, le bleu là, pour réaliser un nouveau projet. Il se charge. Alors ici غادي نمشيو نبداو نختاروا لي زانيمو اللي غادي نخدموا بهم. قلنا غادي خصنا 4 animaux. غادي نبداو بلو ديناصور. Je valide. OK. دونك ديجا الباندا راه كيكون في جميع لي بروجي ممكن تحيدوه الا ما بغيتوه، ولكن حنا في هذا لو بروجي غادي نستعملوه. دونك عندنا ان باندا وعندنا ان ديناصور. Il nous faut un lapin et quoi et un pingouin. Voilà. Il faut un lapin et un pingouin. Le lapin, le pingouin. Vous pouvez utiliser d'autres animaux. Maintenant, le lapin, j'ai emmené un pingouin. Alors, le pingouin, le voilà. Voilà, je valide. Alors, on a 4 lutins ou l'arrière-plan. On va commencer par l'arrière-plan. غادي نختاروا شي arrière-plan اللي غادي يكون مناسب le jeu ديالنا. OK, donc باش نغير l'arrière-plan غادي نكليكي على le bouton plus. Le bouton اللي فيه plus بزرق. كليكي عليه. كيعطيك كاع l'arrière-plan اللي كاينين وغادي نختار Jurassic. Je valide par OK. هنايا شوفوا معايا لي بيرسوناج كاينين واحد فوق الاخر. غادي نحاولوا نفرقوهم باش يكون العمل ديالنا منسجم ونغير شويه الحجم ديالو. لان شوفوا معايا البانغوا باغ اكزومبل il est plus gros que le dinosaure. alors غادي نمشي لا طاي هنايا وغادي ندير 50. OK, c'est pareil pour tous les autres. من بعد نمشيو le lapin. Je clique dessus et نمشيو لا طاي ونديرو 50. OK. Finalement, il ne reste plus que le panda. Je clique sur la taille. On dirait 50. Voilà. Donc, on a les personnages في 3 كاينين هنايا. ب4 plutôt. مزيان. دونك انا قاديت لا سين ديالي. دابا غادي نمشيو
نقادو البروغرام. غادي نمشي لجهة لي بروغرام. فوالا اول حاجه غادي نبداو بها، غادي نبداو ب لاغيير بلان. كما كتعرفوا لي جو كتكون فيهم واحد الموسيقى خفيفه في لاغيير بلان. كيفاش غادي نديروا هذه الموسيقى؟ اول حاجه ديما في جميع لي بروغرام، جميع اي حاجه درتيها في الام بلوك ولا في سكراتش، ضروري خاص تبدا بليفينمون، وغادي تبدا بهادي لوrsque جو كليك ولا lorsque vous cliquez sur le drapeau vert. هادي راه ضروريه، سينو راه ما يخدمش ليك. اوكي دونك اول حاجه. تاني حاجه غادي نحاولوا نخدموا بواحد لو سون. عندنا واحد البوطون فيه لي سون كيعطيني بزاف ديال لي بلوك. دونك هادو هما لي بلوك دانستركسيون. ملي قلت لكم العنوان ديال الدرس هو لي بلوك دانستركسيون، اش كيقصدوا بلي بلوك؟ هما هادو، هما هاد لي زوردر اللي هنايا. دونك كاين عندنا ديال لي زابارونس، كاين لي سون، لي زيفينمون اكسيتيرا. كل حصه ركزوا على شي حاجه. دونك هنا غادي نهضروا اون جينيرال، فهاد الحصه نهضروا اون جينيرال على لي بلوك، ومن بعد شويه ندخلوا اون ديتاي. دونك رجعوا لي سون. Alors, les sons, dans le premier bloc d'instruction, fait jouer le son pop jusqu'à la fin. Ok, jouer le son pop. Donc, غادي نكليكي على الاول ونجرو نحطو هنايا jusqu'à la fin، يعني حتى لا fin ديال هاد الصوت هذا ديال لو جو ولا ديال فوالا ديال لو جو. دونك البوب هنايا عندي غير ان son، ولكن راه ممكن تزيد دوطخ سون، اجوتي ان نوفو سون. هنا عندنا دي كاتيجوري دو سون، عندنا دي انيمو، دي ايفي، دي بوكل اكسيتيرا. شوفوا معايا، نشوفوا لي بوكل واش كاين شي حاجه. بابلز يعني لي بول. دونك هنا لي بول ما عندنا ما نديرو بهم. ما عقلتش انا فين درت داك فين لقيت داك لو سون، ما عقلتش. ما عقلتش فين كاين داك لو سون. تبان لكم نديروا هذا الصوت هذا. اوكي ça ressemble à un son de jeu. كنحتفظوا بهذا، ندير في كاين الفوق على اليمين وندير اوكي. فوالا دونك ها هو الصوت ديالي كيديتو، الصوت ديال لو جو. دابا نمشيو نشوفوا البروميير لوتان ديالنا اللي هو البوندا، وغادي نحاولوا نقادوا ليه ان بروغرام كي va lui permettre de bouger sur la scène. غادي يمكنوا هاد البروغرامات باش يتحرك في لا سين. كما قلنا جميع لي بروغرام كيبداو بيفينمون وكيبداو بلوrsque جو كليك سور لو درابو فير. كنكليكي على ونجر نحطو هنايا. من بعد ملي كنقولوا يتمشى ولا يتحرك، يعني كنهضروا على ان موفمون. غادي نمشيو للموفمون وغادي نكليكي على بوجي دو 10 با، كليكي عليها ونحطها هنايا. المشكله في هاد بوجي دو 10 با اش غادي يوقع؟ شوفوا معايا الا مشيت لاسين غادي نكليكي على البوطون الزرق اللي كاين لتحت، حدا البوطون، حدا لي بوطون ثلاثه اللي كاين لتحت، كاين واحد فيهم زرق كيمكننا باش نمشيو لاسين. من بعد ندير بلاي بالدرابو فير. دونك ها هو تحرك لينا، هو كيتحرك خطوه واحده مره واحده. اشنو خاص نديرو؟ خاص نقولي تحرك ولا شويه تحرك. هاد الحركه يعاودها. ملي كنقولوا يعاودها يعني خاص شي حاجه كتمكننا باش نعاود الحركه هذه. وهاد الحاجه هذه كاينه في لي كونترول. في لو كونترول كاين عندنا اتونتر 1 سكوند. اتونتر كيمكننا باش نتسناو 1 سكوند. ريبيتي 10. ريبيتي يعني كيعاود لحد العمليه 10 المرات. ولكن حنا واش بغينا غير 10 المرات؟ لا، بغيناها على طول يبقى يتحرك غادي جاي حتى يفترسوا داك الديناصور. وغادي نمشي نشد هاد بور توجور، غادي نكليكي عليها ونغليسي هنايا ونلصقها مع داك لوغسك جو كليك سور لو درابو فير. ما لصقاتش ليا ولكن سي با غاف، راه ممكن نحيدها نعاود نرجع. دونك غادي نحيد هاد الزرقاء هادي نديرها في الداخل بوجي دو 10 با
وغادي نشد هادشي كامل نعاود نلصقو الفوق. شوفوا معايا اللي مشينا لاسين ندير بلاي. ها هو مشى، ولكن المشكله مشى وما رجعش. اوكي دونك هذا مشكل اخر نحاول نصحوه. ندير بوز ونرجع لاسين. دونك شنو كيفاش غادي نحل هذا المشكل هذا؟ هذا المشكل هذا غادي نحلوه بلي موفمون. شوفوا معايا في لي موفمون راه كاين واحد البلوك دانستركسيون لتحت سميتو rebondir si le bord est atteint. rebondir يعني عاود يرجع الى وصل لو بور، وصل الحاشيه ديال ليكرون. غادي نكليكي عليها ونجرها لهنايا تحت من بوجي. يلا رجعوا لاسين نشوفوا بلاي. ها هو رجع، ولكن المشكله رجع تاني كيرجع معوج مقلوب. يلا غادي نديرو بوز ونمشيو نصحو. على باش غادي نصحح بنيت موفمون. غادي نكليكي على موفمون. شوفوا معايا لتحت راه كاين واحد البلوك دانستركسيون تحت. définir le style de relation rotation plutôt. définir le style de rotation غادي نكليكي عليه ونجر لتحت. مكتوبه فيه غوش دروات، كليكي عليها كيقولك فين غادي يدور، واش غوش دروات يعني غادي يبقى يدور غوش دروات ولا نو بيفوت با. ولكن نو بيفوت با شنو يوقع؟ غادي الا كان غادي للامام غادي مزيان. دونك ها هو غادي للامام، ولكن ملي غادي يرجع غادي يبان لنا بحال كيرجع للور. الوغ شنو غادي نديرو؟ غادي نخليو غوش اي دروات، يعني كل مره كيتقلب غير الاتجاه ديالو. ندير اوكي. نشوف دابا واش سا مارش. نمشيو لاسين نديرو بلاي. دونك ها هو كيتحرك كيمشي ا غوش يا دغوات. المشكله تاني هنا كيمشي بسرعه بزاف. الوغ غادي ندير بوز ولا غادي ناريتي لو جو ونخرج للبروغرام ونمشي لديك 10 نبدلها. بلاصه ما ندير 10 ندير 5 اوكي. يلا نمشيو لاسين نشوفو بلاي. بون صافا دابا مزيان، بانت ليا مزيانه الحركه هي هذيك. الي اون اريت لو جو ونعاود نرجعو لاسين. الوغ ها هو البروغرام قادينه. هذا البروغرام غادي نحاولوا نديرو الكوبي ونديرو في كاع لي زوطخ لوتان ما بينهم الديناصور. من بعد غادي نعاود نزيدو التغييرات اللي احتاجيناها. الوغ غادي ندير كوبي لهاد البلوك دانستركسيون. باش ندير لي كوبي جو في ان لون كليك كنضغط يعني موضه على داك البلوك اللي بغيت، وحتى كيعطيني هاد لا ليست هاد لا ليست، وكنختار فيها كوبي او زوطخ لوتان. نضغط عليها ونمشي ندير نكوليها في جميع لي زوطخ لوتان. نفس الطريقه غادي نكليكي بالبوطون باردون غادي نكليكي ان لون كليك على ليكرون ونكليكي على كولي سو لوتان. باغي بالنسبه للابان ان لون كليك et je sélectionne coller. long clic et je sélectionne coller. يلا نمشيو دابا لاسين. دابا راه كلهم فيهم نفس لو بروغرام. نمشيو لاسين ونشوفوا لو ريزولطا. هما كلهم كيتحركوا ولكن كيتحركوا بنفس السرعه. باش نغيروا هاد الصوره هادي نديرو اريتي نمشي لاسين وكل واحد فيهم ندير ليه واحد السرعه معينه. بحال لو لابان معروف على انه سريع، دونك غادي نمشي لو 5 ندير فيها باغ اكزومبل ندير 8 اوكي. نمشي للبانغوان بلاصه من 5 غادي ندير ليه اوتر شوز نديرو 4 باغ اكزومبل اوكي. نمشي للباندا ندير ليه اوتر شوز 5 ندير 6 اوكي. او لو ديناصور نديرو باغ اكزومبل نخليوها 5 اوكي مزيان. دونك هادو كنظن مزيانين لو لابان لو بانغوان اي لو بوندا مزيانين. اش بقى لينا لو ديناصور. الوغ لو ديناصور هنايا غادي نلعبوا على لي كوستيم الاخرين سي با غراف لانهم اصلا صغار، ولكن الديناصور غادي نحاولوا نديروا واحد لافي كوم كوا كيطير. الوغ غادي نضغط على الصوره ديال الديناصور الفوق نضغط عليها هنا كندخلوا لا سين كيفاش غادي يعني البلاصه فين غادي يخدموا لي كوستيم. وغادي ندخل الكوستيم ديال الديناصور. هنا عطاني 5 ديال لي كوستيم ياك. غادي نحاول نخدموا على الكوستيم 2 et le costume 3 كوستيم A plutôt C و B هاد الجوج. وكاين حتى لو كوستيم دي غادي نخدموا عليه في ديك اللقطه فاش غادي يكون الديناصور كيلتهم واحد لوليطا. دونك اول كوستيم غادي نسيليكسيوني غادي نضغط على هذا
غادي يكون الكوستيم باغ ديفو وغادي نرجع للبروغرام ديالي مزيان. دونك غادي نحاولوا نديرو نباسكوليو اونتر لي زابارونس اونتر لي كوستيم باش يبان لينا داك ليفي بانه كيطير. دونك غادي نمشيو لي زابارونس. دونك هذا نوتر بلوك دانستركسيون. هذا البلوك دانستركسيون هذا ان انصومبل دو بلوك دانستركسيون فيه بزاف ديال الحوايج. ما بين هاد الحوايج كاين عندنا باسكولي لو كوستيم سور لو ديناصور 3A. غادي نكليكي عليها ونجرها حدا بوجي وغادي نعاود نجيبها تاني. علاش غادي نجيبها؟ حيت قلنا غادي نلعبوا بجوج ديال لي كوستيم الاول والثاني باش يعطينا داك ليفي اللي كيطير. دونك ما غاديش نخدموا بالكوستيم ا، غادي نخدموا بالكوستيم بي، من بعد غادي نخدموا بالكوستيم سي. اوكي شوفوا معايا النتيجه. غادي نمشيو للسين نديرو بلاي. اشنو واقع؟ دونك الديناصور خدم لينا على كوستيم واحد. هو في الواقع لا خدمهم بجوج، غير هو ما كانش واحد الوقت ما بين الاول والثاني باش يبان لينا العمل، باش يبان لينا الكوستيم الاول. الوغ شنو غادي نديرو؟ خاص نقول له الام بلوك، خاص نقول ليه تسنى شويه عاد دير لنا الكوستيم الاخر. عاد تسنى شويه ولا هاد اتوندر كاين عندنا في لونسومبل دو بوطون دو كونترول. هنايا في لي كونترول عندنا اتوندر 1 سكوند. كليكي عليها ونغليسيها ما بين بعد شاك باسكولمون دو كوستيم. ديما ملي كيبدل الكوستيم خاص نعطي واحد الوقت باش يبان لينا، لانه الا كيتغير فواحد الوقت اللي وجيز جدا ما يمكنش نشوفوه. دونك نشوفوا دابا نجربوا بلاي. دونك مزيان ولكن جا ثقيل بزاف. الو علاش ثقيل؟ ثقيل لانه هاد اتوندر 1 سكوند اللي كثيره بزاف. 1 سكوند 2 سكوند يعني كل مره تسنى 2 سكوند عاد باش يدير 5 د لي با، كل مره 2 سكوند عاد يدير ثاني عاود 5 د لي با. دونك هنا بزاف. الو غادي نجي لديك 1 سكوند غادي ندير 0, باغ اكزومبل ندير 2. اوكي نفس الشيء بالنسبه الاخرى 0,2. اوكي نمشيو للسين نديرو بلاي. مزيان ولكن باقي ثقيل لانه ديك كنظن 5 دي با ثقال بالنسبه لهذا. الوغ غادي نجي لهاد 5 نديرو 8 با، نديرو 8 شي 18 8. اوكي نمشيو للسين نديرو بلاي. D'accord, mais on peut augmenter la vitesse de le personnage en changeant le 8, on va mettre 10, ok, ou 0,2, 0,1, ok, pareil ici, 0,1, ok, on essaye, je fais la scène, du replay, un peu rapide, mais ça va. مزيان. دونك هاد الحصه غادي نكتفيو هنايا. غادي نحاولوا ولا غادي تحاولوا كلكم ديروا بحال هذا العمل هذا. والاسبوع الجاي غادي نشوفوا كيفاش غادي تكليكي على ان اوبجي ويختفي ولا يلتهموا داك لو ديناصور. اوكي الو نخليكم باش تكوبي لو كود، نعطيكم لو كود ولا البروغرام دو شاك لوتان. دونك لوتان الاول ديناصور ها هو البروغرام ديالو. ندير لكم اون كابتور ديكران. C'est pareil بالنسبة للباندا et l'arrière-plan. اوكي دونك هذا هو العمل ديال هذا الاسبوع. هذا الاسبوع غادي تحاولوا ديروا ان بيتي جو اللي غادي نكملوا على 3 الحصص ولا 3 الحصص، ونخليكم تكتبوا تجربوا ديروا هذا البروغرام هذا في التليفون ديالكم ولا في لي زورديناتور ديالكم. راه سي باغي ou c'est les réalisations ديالكم sous forme d'écran, sous forme de capture d'écran ou là sous forme de vidéo اللي مناسب لكم. يلا نتلاقاو في الاسبوع الجاي ان شاء الله.